هسه والله ما افتهمت، باكر عطله دوام. اليوم بالليل تبين بالاخبار، هسه ما مليت من العطل. يا معود شمل، هو اكو احلى من النومة للظهر؟ طاب رتب النوم، تقول واحد كنا بكرسي. شلون الحلو؟ لك عيني شوف الجمال، شوف الاناقة. احترم نفسك ولك. يما الصوت يخبل بلبل. كاظم هاي شكو ما تحكي؟ بس على كيفك، خلينا نفتهم شنو الموضوع. هم الولد خوش ولد تبينين، وش قال له؟ قال له حلوة. هسه انا واحد كيف يقول لي حلو، والله ما ابي شيء. فدا قلت شيء، حجابك مخربك، بس شيلي خليني اشوف شعرك. قلت لك احترم نفسك، افتهمت؟ هسه هم الولد ايش قالوا لك؟ قالوا لك يريد يشوفون شعرك، احتمال طلعين قرع. صحيح والله، نزعين الحجاب خلينا نشوف الشعر. طبعا انتم صدق ما تستحون وما عندكم ذره خجل. ترى هي شعرها اصفر، انا شايفه، ترى هي ذاك اليوم متحجبه. كاظم هاي شبيك تخبلت؟ يا اعطيني رقم تليفونك خاطر تعرف على بعض اكثر. يعطيك مرض ببطنك تريد؟ ابو الشباب دز لي رقمك وانا ادزك رقمه. هسه الدنيا شو بك تقاطعت؟ شبيك شكو؟ ايش بيك هو ذا ضايقوك بالليل غيري. يلا دبريها. شنو لك؟ بس انتم مبينين ما راح اضايقوه، والله مبينين خوش ولد، الله يحفظكم يا رب. وانت لا تبين علينا ثقل، يلا اعطينا رقم التليفون. صدق تعوف الثقل، هي ما ثقل، هي انا تشوف شلون ما عمي انتم انطونا ارقامكم وهي خليها تخابركم والله وروح اختي نجاة. انت شنو تريد تصرفني؟ لا هو منو انا حتى اصرفك عمي والله العظيم. يلا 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 مشينا. هو انا هم جاي اروح والله، عندي شغله جماعتي منتظريني. اقول لك نورس انا راح اروح باي باكر، اذا مو عطله هذا نلتقي ان شاء الله. اقول لك وين رايح وتعوفني يم دولة؟ لا ما والله بيني خوش ولا داقكم، ترى ديواكم علي، هاي ترى مثل اختكم والله، ويانا موظفة بالدائره والله، محاسبه عندنا. اريد اروح الله يخليك، اريد اروح عمي والله انا راجع. يلا كمال الله، خوش ولد حبابين. وين كاظم؟ هسه اجيب شغله، اشرب شربة وجهي. انا حالف ما اطلع ويا مرة مخاجل. اخ هسه راضي يكتلوني عليها بيها التوه.